القمري الان بث مباشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامحوني، اعذروني، أسألتكم بالله اعذروني. كل واحد في الصالة ولا خارج الصالة ولا في السبعين منتظرني، أسألتكم بالله اعذروني لو سمحتوا. أنا فدال أرجلكم، أجي أحبب قاعة أرجلكم علشان تعذروني، لأنه تم إلغاء العرس. اعذروني، أسألتكم بالله العلي العظيم إنكم تعذروني. لا تقولوش هذا بيتكبر، هذا أي واحد جاء عرسي هانا فوق راسي بسنطرة بحذاته فوق راسي، بس ظروف يعني تعب، والله إني قدر نفسي تعبان يعني مرهق، واحتياطات أمنية يعني خرج السيطرة، خرج السيطرة، يعني ما عاد قدرناش ننسق وننظم العرس، ما عاد قدرناش، الموضوع خرج عن السيطرة. حجزنا 3 فرق تنظيم، فرقة الصقور طاروا، الصقور طاروا، والله ما ينفع حتى أسود ينظموا، أسود ما ينفع، لأن الذي جو عندي أعسر من الأسود، عسرين. فأنا يعني أعتذر لكم وخازي أين ودي وشي منكم، أقسم بالله أن أنا خازي أين شل وشي منكم بعد ما أن أنا شاء ألغي العرس وأرحلي وأنتم منتظرين تبصروا مصطفى المومري، وأنا ما عملت حسابي أن الناس بيحبوني هكذا، أنا ما نشتري، أنا لا غير جالس مخزن في دشمة مثلا في مثل صبح ليل عصر ما نخرج بين الناس، ما نشتري أن اللي بيحبوني خيرات. والله اني بكيت في السبعين من الحشد اللي كسرته، قسما بالله اني بكيت من محب المصطفى المومري. اعذروني، سألتكم بالله لا ما عذرتوني، مريض انا تعب، اللي بيحبني يعذرني، اللي بيحبني صدق من قلبه حيعذرني. والمعذرة منكم اللي جو من مارب، اللي جو من المحويت، من اب، من صعدة، من خولان، من فوق عيني وراسي، هانا بحذيتكم هانا فوق راسي، ما جو عندي الا المحبين وانا داري. وفرحت، اقسم بالله اني فرحت فرحه وحمدت الله على هذا الحشد الذي جو عند مصطفى المومري. انا بسيط، انا انسان بسيط، بسرت بكيت من هولا، هولا جو علشاني بكيت، هولا كلهم جو علشان مصطفى المومري. تحياتي لكم واسالتكم بالله لا ما عذرتوني، خازي والله اني خازي، ما داري وين اودي وشي، هذا ما داري وين اشل وشي منكم. اللي سافر وجاء علشاني، اللي فلت عمله، اللي فلت شغله وجاء علشان يبسر مصطفى المومري، وفي الاخير تم الغاء العرس للظروف، يمكن يعني طيران يضربوا، يمكن يعني لو يقع صاروخ العسرين حق اليمن كلهم حيطيروا، لان ما جو عند الا العسرين، ما جو عند الا محبين عسرين كم من راس. اي والله لو يقع شيء خلاص انتهت اليمن، ما حبش يمن، العسرين كلهم طاروا. تحياتي لكم ورفعتوا راسي، الله يرفع راسكم واشتدت بكم، انا بدونكم ولا شيء. ما رفع مصطفى المومري الا انتم الذي الان موجودين. انا تافه، ما رفعتوني الا انتم، وما عرفتوا الناس من هو مصطفى الا انتم، وما بين اشتد الا بكم، وانتم رزح ظهري. تحياتي لكم والمعذره، وسامحوني بحق لا اله الا الله انكم تعذروني وتسامحوني، وانا اسف. والذي موجود الان وبيبصر البث I love you من داخل قلبي، من هانا I love you، I love you، fuck you ترامب، fuck you ترامب. خايف لا يرسل ترامب هذا الزنوة صاروخ يمحق لنا العرس، يمحق يعني وامنيات، وما عاد قدرناش نسيطر على العرس، وانا تعبان قد دوخت خارج مرتين. سامحوني واعذروني، وخير الكلام ما قل ودل. وانا اليوم عرفت شعبيتي وعرفت من هو مصطفى، وما انا مصطفى الا بكم، انا بكم، بدونكم ولا شيء. فوق عيني وراسي يا حضور، فوق عيني وراسي، وشرفتوني وبكم بسرت الحشد هذا كله. وان شاء الله يقدرنا الله نرد الجميل للمشتركين للمعجبين للمتابعين. و I love you، I love you، I love you، والمسامحه يا رجال. و تحياتي وافرحوا لي، افرحوا لي عرسي، يعني الحريمة عتيج. حاضر.